السلام عليكم خاوتي، مرحبا بكم. اليوم جيناكم بمشروع جديد اللي هو عبارة عن كرسي متحرك ذكي لذوي الاحتياجات الخاصة، باش نرفعوا لهم الإحراج ونرفعوا لهم مساعدة الآخرين. فيه 6 ميزات. الميزة الأولى نقدروا نتحكموا فيه عن طريق application أو télécommande صغيرة نوضعوها كما راكم تشوفوا. الميزة الثانية فيه كاميرا، نقدروا نبعثوا الطفل إذا كان مريض شوية نقدروا نبعثوه ونتبعوه في الكاميرا، نقدروا نبعثوه للدار يروح يقرأ مثلا ونتبعوه في الكاميرا. أيضا حساس التبول، حساس التبول لما يشمخ الكرسي راح يبعث message لرقم الهاتف. أيضا عندنا بالطاقة الشمسية، وأيضا الشاحن اللاسلكي. هذه ما نحتاجوش chargeur ولا نظلوا نبدلو في ال batterie ولا.